تعالوا نسوي أطيب فطور صحي. حضرت 4 بيضات، قطعت بصل وفلفل ناعم، والطماطة سويتها دوائر، وأيضا حضرت جرجير وجبن موزاريلا وجبن مربعات. جبت كل كاسة حطيت بيها بيضتين، خليت بالبيض ملح وفلفل أسود، وإذا تحبون فلفل أحمر ممكن تحطون حسب الرغبة. نطرق البيض كل الزين، نطرق الثاني، نبدي بعدين نخلي البصل الأخضر والفلفل الأخضر. شغلت النار وخليت الطاوة عليها زبدة، ننتظر الزبدة إلى أن تموع. خليت البيض اللي خلطته وفوقها خبز التورتية، بعدين انتظره شوي يتحمص، أقلب، أخلي الجبن الموزاريلا وفوقاها الجرجير، بعدين الطماطة والجبن المربعات، أسدها وأعوفها على نار هادية كلش. وخليتها للتقديم للفطور، وألف عافية. اكتبوا لنا بالتعليقات شنو تحبون من الفطور أكثر، الشاي لو العصير؟ احنا نحب الشاي ويا الفطور. لا تنسون تشتركون بالقناة وتسوون لايك للفيديو وتفعلون الجرس حتى توصلكم وصفاتي أول بأول.